مساء الخير عليكم البنات، مساء النور، ان شاء الله تكونوا بالف خير وعافيه. اليوم راح ندير معاكم شوكولا تاع دبي. عندي هنايا كنافه، عندي هنا واحد 10,000 ولا 15,000 تاع كريمة الفستق. عندي هنا شوكولا اللي ناكلوها دايما. نبدا بشوكولا تاعنا، ندير هذو هاي ليك قطع صغيرة باش ما تطولش في الذوبان. هاي ليك نعمرها هنا في الكيس، ما نديرلهاش bain-marie ونعاود نعمرها، لا نديرها directement هنا في الكيس هذا، نغلق عليها بإحكام. هذه البنات نغلق عليها بإحكام هذيك. ندير البنات الشوكولا تاعنا، نديرها تذوب ونطفي ونخليها تذوب على غرضها. نبداو على بركة الله. ندير كريمة تاع الفستق، بسم الله. هناك عندي كريمة البندق البنات محمص، نزيد معاها واحد المغرفه هكايا، مغرفه هكا باد سكالي. نزيد هنايا كريمة، نزيد معاها زوج مغارف تاع الزيت، ودوك نخلطهم مع بعض حتى يولي عندنا خليط كريمي اخضر فستقي فاتح. نزيدو معاهم واحد الكاس هكايا، كاس تاع 220 مليلتر، نزيدوها معاهم. نخلي الكنافه تاعنا مع la crème على جهة، ونبداو. هاي ليك الشيكولا تاعنا ذابت، هاي ما نديرها لا في حمام مائي ولا والو، ديريها في شكاره في la poche هاي ليك، وديريها في طاس ولا تاع حديد وخليها يكون مغلي هاي ليك وذوب. هاي ودركا البنات نبدا ندير في الشوكولا تاعنا. دوك نخدم الوريدات تاعنا ونولي ليكم. ودركا البنات هاي ليك ال moule تاعنا، ها هم شكلت معنا شوكولا. دوك نديرو كريمة الكنافة. ونسيو ندوروها هكايا، بسم الله. ما تنساوش البنات دعموني و les j'aime وكاع. هاي لك عندنا دركا la poche تاع شوكولا واحدة اخرى. دركا البنات هاوليك pochette تاع الشوكولا، رايحة نغطيهم شوكولا. نسقم هذه معاكم قبل ما تنشف الشوكولا. ان شاء الله تعجبكم. ما تنسونيش حنوناتي les j'aime، بارطاجيو، اشتراك. هاي لك الشوكولا تاعنا نحيتها من القوالب. هاي لك راني نزين فيها، يعني تبان لي شابه بلا ما نزينها. هاي لك. وهاي لك الشوكولا تاعنا تاع دبي، هاي رائعة جدا ما شاء الله. دوك نسيي معاكم وحده، نقطع معاكم وحده. بسم الله. ما تنسونيش البنات، اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم دعموني حنوناتي، وما تنسوش الاشتراك، بارطاجيو. الى فيديو قادم ان شاء الله.